السلام عليكم، معكم ايوب بن حيدي. ان شاء الله اليوم غادي نتلاقاو في الفيديو رقم 5 اللي غادي نكملوا الشرح ديال ليكونومي مونيتير اي فينانسيير جوج او ديال اس 4. في الفيديوهات اللي قبل شنفنا واحد 4 ديال لي فيديو واحد كان واحد البتي انتروداكسيون، الفيديو جوج كنا شفنا واحد لانتروداكسيون جينيرال وحطينا واحد دو ديال لي كيسيون، جوج ديال لي كيسيون اللي قلنا غادي في النهايه ديال هذا الكورس خصنا نجاوبوا عليهم من خلال واحد المدارس اللي غادي نقراوهم، وهاد المدارس هو لو كورون كلاسيك اي لي كورون كوليزيان اي لي كورون مونيتاريست. حاليا وصلنا للكورون كلاسيك، ولكن قبل من الكورون كلاسيك كنا شفنا واحد المدارس اللي بري كلاسيك ما قبل الكلاسيك، واحد المدرسه اللي سميتها لو ميركونتيليزم اللي كنا شفناها في الفيديو رقم 2. قلنا هي واحد المدرسه اللي اللي جات في القرن 16 في اوروبا وتدات حتى النصف ديال القرن 18، واللي كتعتمد على الصادرات اكثر باش يكون عندها واحد الفائض من لا بالونس كوميرسيال، يعني الميزان التجاري، وهي اللي قالت لا monnaie c'est un signe de richesse. موراها جاو لي بري كلاسيك باغ جون بودان اي دافيد هيوم. جون بودان اللي عطانا لا بروميير اكسبليكاسيون ديال لا فالور ديال لا موني، هو اللي قال بانه il existe un lien causal entre la masse monétaire et l'évolution du niveau général du prix. وكنلاحظ هذا الشيء من خلال واحد الوفره ديال المعادن اللي كانت عندهم في ديك الفتره، وبما انه ديك الفتره كانوا اكتشفوا المناجم ديال الذهب في امريكا، وكان هذا ادى الى ارتفاع ديال الاسعار، يعني الوفره ديال الذهب والمعادن ادى الى ارتفاع ديال الاسعار. وهنا فاش عطا قال لك il y a un lien causal entre او il existe un lien causal entre la masse monétaire et l'évolution du niveau général du prix. وراها غادي يجي دافيد هيوم اللي غادي يأيد شنو قال جون بودان. دافيد هيوم جا حتى النص ديال القرن 18 فاش قالنا هذا الشيء، وقال لك لا موني هي مثل داك الزيت، ولكن لا موني ماشي هي ديك العجله ديال الكوميرس، وانما هي فقط داك الزيت اللي كنزيدوا على ديك العجله ديال الكوميرس باش تسهلنا الحركه والدوران ديالها. فوالا، وقال لك لا موني جوست اون انترميديير دي échange لا موني pour faciliter l'échange. فوالا هادشي اللي قال دافيد هيوم، وعطى المعارضه ديالو لو ميركونتيليزم اللي قال له لا موني سي با ان سين دو ريشيس، لا ريشيس دان بي سي با لا كونتيتي دو لا موني مي سي لو travail, c'est les hommes, c'est le travail, c'est le niveau de production, c'est les marchandises dans les économies. هذه هي لا ريشيس دان بي ماشي لا موني. الوغ هنا عطا المعارضه ديالهم الميركونتيليزم، كيف ما كنعرفوا بان دافيد هيوم هو لامي بروش ديال ادم سميث. موراها غادي يجيو عندنا لي كلاسيك va venir pour reprendre ce qui a fait par les pré-classiques وكيأيدوا لنا هذا الشيء اللي قالوا لي بري كلاسيك. الوغ لي كلاسيك هما غادي يشدوا داكشي اللي قالوا لي بري كلاسيك، يعني ما قبل الكلاسيك، وغادي يطوروه وغادي يحاولوا انهم يطوروا داكشي باش يردوه باين وواضح. حد الان كنا كنهضروا على البلا بلا والناس غير كيقول لك، يعني لاحظ واحد lien causal entre la masse monétaire et l'évolution générale du prix. وهي هذه غادي يجي عندنا في لي كلاسيك جون باتيسي اللي غادي يقول لك لا موني c'est un voile او la voile monétaire ne fait que masquer la réalité des échanges. وغادي يقول لك l'offre crée sa propre demande. هادشي شفناه في الفيديو رقم 4، وغادي يجي جون ستيوارت ميل اللي غادي يقول لك لا موني insignifiante. لا موني اي انسينيفيون. فوالا دابا غادي في هذا الفيديو رقم 5 غادي نشوفوا شنو قال فيشر او ايرفين فيشر اللي غادي يحاول يشد لنا هاد البلا بلا هذه كامله اللي قالوها لي بري كلاسيك والاصدقاء ديالو في لي كلاسيك، ويحاول يبين لنا في واحد ليكواسيون اللي اسمها ليكواسيون دي زيشونج دي فيشر او لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني. هاد لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني غادي تحاول تبين لنا داك اللين كوزال اونتر لا ماس مونيتير اي ليفوليسيون دو نيفو جينيرال دو بري، وتحاول تبين لنا انه لا موني اي لوتر، وتحاول تبين لنا ديك لا ديكوتومي اونتر لا سفير مونيتير اي لا سفير ريال. هذيك لا ديكوتومي اللي هضرنا عليها غادي يحاول انه يبينها لنا، وغادي يحاول لو برانسيپ ديال لي كلاسيك يحاول يبينها في هاد ليكواسيون دي زيشونج دو فيشر. لهذا خليكم معنا باش اننا نقراو على ايرفين فيشر في هذا الفيديو رقم 5، وغادي نساليو باش الفيديو رقم 6 غادي ندخلوا للنيو كلاسيك ونزربوا ما بقى والو. فوالا اذا كنتي مازال ما دخلتي لاشين يوتيوب او انستغرام او فيسبوك، مازال ما دخلتي لهادو، حاول انك تدخل وتابونا معنا في اي يعني السوشيال ميديا كامله وتشجعنا وتبارطاجي مع اصحابكم، وحنا باش نوصلوا لاكبر عدد ديال الناس، الناس اللي محتاجينه، خصوصا الناس اللي ما عندهمش الواي فاي، اللي عندهم جمله 6 كيخدموا فقط بجهاز 6. حاول تبارطاجي معهم هذا الشيء، حاول تبارطاجي مع اصحابك في جروباش اللي كتقراو فيهم. وشكرا بزاف، وبلا ما نطول عليكم نمشيو ليكواسيون او ليكواسيون دي زيشونج دو فيشر.
Alors l'équation des échanges de Fisher, pour voir le principe que la monnaie est un voile, la monnaie est insignifiante. Voilà. L'expression de la demande de monnaie telle qu'on la trouve exposée dans l'ouvrage de Fisher ne dépend que des transactions en valeur. Fisher établit la célèbre équation quantitative de la monnaie de la manière suivante. Voilà, عندنا l'équation des échanges de Fisher اللي مشهورة بالاسم ديال Fisher أو la théorie quantitative de la monnaie اللي هي عبارة عن هكذا. Voilà, M fois V est égal à P fois T. هذه هي l'équation des échanges de Fisher. Avec M, c'est la masse monétaire. V, c'est la vitesse de circulation de la monnaie. Qu'est-ce que ça veut dire, la vitesse de circulation de la monnaie? C'est-à-dire le nombre de fois qu'une unité monétaire change d'humain. يعني شحال من مرة هذيك l'unité monétaire كتبدل من يد ليد أخرى. كيفاش؟ نعطيكم واحد المثال. مثلا عندنا واحد السيد سميتو المعاطي، أول مرة غادي تخرج ديك الدرهم غادي يشدها هو غادي يمشي يشري بها واحد الدرهم ديال الزريعه من عند ابراهيم مول الحانوت. هي هذيك الدرهم اللي غادي يشري بها هو، هذيك لونتي مونيتير اللي هي الدرهم غيرات اليد من المعطي لابراهيم. هنا لا فيتاس دو سيركيلاسيون ديال لا موني كتساوي لنا واحد. ابراهيم مول الحانوت غادي يمشي عند شي شخص اخر غادي يشري مثلا من عنده لاباني بدرهم. ابراهيم من غادي يعطي ديك الدرهم لذاك الشخص اخر اللي نسميوه محمد، غادي يعطيه هذيك الدرهم. هنا لا فيتاس دو سيركيلاسيون ديال ديك الدرهم كتساوي لنا جوج، وهكذا. يعني ديك الدرهم كل ما كتغير من يد ليد اخرى كتحسب. هذه هي لا فيتاس دو سيركيلاسيون ديال لا موني، وهي مهمه بزاف ليكونومي باش كنعرفوا واش هاد ليكونومي محرك ولا ما محركش من خلال هذيك لا فيتاس ديال سيركيلاسيون ديال لا موني. هذه هي لا فيتاس دو سيركيلاسيون دو لا موني. فوالا. P, c'est le niveau général de prêt. Alors, le niveau général de prêt, c'est une échelle de macroéconomie. Mais le prêt, c'est une échelle de microéconomie. ولكن بالنسبة للماكروéconomie, وحنا كندرسوا في الماكروéconomie كنقولوا le niveau général de prêt. Voilà. هذا le niveau général de prêt هو اللي كيمكننا باش نحددوا واحد الفينومين، سواء l'inflation, déflation, la stagflation أو la désinflation. يعني كيخلينا هاد لو نيفو جينيرال دو بري كنحددوا هاد الظواهر هذا او هاد الظاهره ديال اما ديال لانفلاسيون دي l'inflation ou la déflation ou la stagflation ou la désinflation. Voilà. Pour connaître le niveau général de prix, كيفاش كنعرفوا هاد le niveau général de prix? Pour connaître le niveau général des prix, on prend tous les biens et services qui circulent dans une économie. On prend un panier qui compose un échantillon. يعني هذاك l'échantillon ديال tous les biens et services. ديك l'échantillon كنسميوها un échantillon représentatif. هي اللي qui présente le grande masse de la population dans une économie. C'est-à-dire les produits de première nécessité n'est pas le produit de luxe. يعني كناخذوا يعني باش نعرفوا داك le niveau général de prix كناخذوا داك tous les biens et services اللي عندنا في ديك l'économie، ولكن لي برودوي ديال البروميير نيسيسيتي. يعني هذوك المواد الاساسيه اللي كيحتاجها الفقير والغني، بحالاش بحال الدقيق، بحال الخبز، بحال الحليب، شي حاجه اللي كيستعملها كلشي، ماشي لي برودوي دو ليكس اللي كتكون خاصه فقط بواحد الناس. وكنشدوا هذوك لي برودوي هذوك كاملين، ومن كنشدوا هذوك هذاك الباني ريبريزونطاتيف اون كالكول لا موين اريثميتيك بونديري. Alors, la moyenne arithmétique pondérée, c'est le prix du bien ديال واحد البيان X كنضربوه في واحد combien de biens dans mon économie et diviser le nombre de biens qui changent dans l'économie. Et le résultat, c'est le niveau général du prix. فوالا هادشي اللي تنقول لك حنايا او اللي كنعاود لك دابا فقط ثقافه عامه وخصك تفهمها وما تقدر تلقاها او تقدر تسولكم عليها. يعني لو نيفو جينيرال دو بري كيدير يتحدد هو واحد ليشيل ديال الماكرو ايكونومي، وملي كنقول لو بري هو واحد ليشيل ديال الميكرو ايكونومي. خصكم تقارنوا وتفهموا هاد القضيه هادي. دابا لا ماس مونيتير راه مشروحه وشرحها راه صالح حقاش تعمقنا بها في الاس 3. لا فيتاس دو سيركيلاسيون د لا موني عطيتكم مثال. لو نيفو جينيرال دو بري شرحتها لكم. الوغ نمشيو
le T. T, c'est le volume global des transactions. Le volume global des transactions ou la production nationale ou les PIB. Voilà. Conclusion, من هاد l'équation de Fisher, شنو بغى يقلب Fisher. Fisher cherche dans l'équation une relation causale entre M et P. Autrement dit, toute augmentation de la masse monétaire implique une augmentation du niveau général de prix. Fisher من جا حاول انه يفهم ويخرج لنا واحد الحلقه اللي يعبر بها عن دوك الناس اللي هضرنا عليهم حنا في الاول من لي بري كلاسيك ولي كلاسيك كذلك هو كيتعتبر من لي كلاسيك ولكن دوك الناس اللي سبقوه في لي كلاسيك حاول انه يعبر على ديك القضيه اللي une relation causale entre la variation de la masse monétaire et l'évolution du niveau général de prix يعني la masse monétaire هي M et le niveau général de prix c'est P يعني واحد العلاقه ما بين M و P وهذيك لا ديكوتومي entre la sphère réelle et la sphère monétaire ملي كنقول لا sphère réelle فوالا هذا هو الخايب دابا كتكون تسجل تيدوز شي موتور كيحبس لنا كلشي فوالا ملي كنقول لا سفير مونيتير سي ام هذه هي لا سفير مونيتير هي ام ملي كنقول لا سفير ريال شي حاجه اللي ريالمون كنشوفوها هما لو فوليوم غلوبال دو ترانزاكسيون سي تي فوالا الوغ ام سي لا سفير مونيتير تي سي لا سفير ريال تيقلب على واحد لا ديكوتومي شنو هي لا ديكوتومي سي لا ريبتور يعني واحد ما كايناش واحد العلاقه كاينه واحد التفرقه ما بين ام او التي يعني واحد ام ما كتاثرش على التي والتي ما كتاثرش على ام وانما ام كتاثر على بي وبي كتاثر على ام يعني كاين واحد العلاقه ما بين ام وبي وما كايناش واحد العلاقه ما بين ام والتي وهادشي اللي نحاولوا انه نبرهنوا عليها في هاد ليكواسيون دو فيشر هادشي اللي كنا شفناه ديجا بلا بلا دابا غادي نحاولوا نبرهنوا عليها فوالا اول حاجه ملي تنقول ندير لكم واحد الغابيل اللي كنا هضرنا عليه لانفلاسيون وعندنا الديفلاسيون ولا ستاغفلاسيون ولا ديزانفلاسيون ملي كنقول لانفلاسيون هادي زيدوها عندكم كثقافه عامه لانفلاسيون سي l'augmentation du niveau général de prix à long terme de manière durable et maintenir هادشي ديجا هاد لي فينومين هضرنا عليهم كنهضروا عليهم في الانستغرام اي فيسبوك اي يوتيوب كنحطوا دي فيديو خاصين بهم اي فينومين كنشرحوه بالمزيان وكنتعمقوا فيه ولكن معليش اننا دابا ندوزو عليه واحد دوزه خفيفه لانفلاسيون سي لوغمونطاسيون دي نيفو جينيرال دي بري ا لون تيرم يعني الارتفاع ديال الاسعار ا لون تيرم تيعطينا هو الانفلاسيون لا ديفلاسيون هي العكس une baisse de niveau général de prix maintenir et durable لواحد الفتره اللي هي طويله انخفاض ديال الاسعار لا ستاغفلاسيون شنو هي لا ستاغفلاسيون هي فور انفلاسيون اي طو دو شوماج élevé سيتياسيون دو كريز هنا كتولي عندنا كريز كيكون عندنا واحد لانفلاسيون اللي هو كبير ارتفاع الاسعار كبير وكذلك حتى لو طو دو شوماج يعني لو طو دو شوماج حتى هو تيكون كبير هنا كتعطينا لا ستاغفلاسيون alors la désinflation c'est le baisse de taux d'inflation mais تيكون عندنا لو baisse ديال لو طو d'inflation يعني le baisse ديال لو طو d'inflation كتعطينا لا désinflation alors selon Fisher كما قلت لكم هنايا بغى يقلب il existe un lien causal entre la monnaie et le niveau général de prix ولكن كيفاش نديرو نبرهنوا عليها لهذا باش يبرهن فيشر بانه كاينه واحد العلاقه ما بين ام وما بين بي اعطانا واحد لي زيبوتيز فوالا ندوزو الكور فوالا اترافير son équation alors à travers son équation des échanges, Fisher montre d'abord que dans une économie, la monnaie qui circule M fois V, voilà. عندنا هاد M, voilà, عندنا هاد M fois V كتساوي لنا هي la monnaie qui circule, voilà. يعني ملي كنقول la monnaie qui circule هي la monnaie اللي عندنا في ديك l'économie. La monnaie هادي la masse monétaire, وهادي la vitesse de circulation. يعني M fois V c'est la monnaie qui circule. La monnaie, la masse monétaire qui circule dans l'économie, voilà. Alors M c'est l'équation, on a M fois V c'est la monnaie qui circule est nécessairement égale à la monnaie que demandent les agents économiques en contrepartie de leurs transactions. C'est P fois T. La monnaie qui circule est nécessairement égale à la monnaie que demandent les agents économiques en contrepartie de leurs transactions. Voilà, le contrepartie ديال هاد la monnaie هي P fois T ديك الترانزاكسيون ديالها يعني هذه خصها تكون تساوي اوبليغاتوارمون كتساوي هذه يعني هذه la monnaie qui circule وهذه c'est la monnaie que demandent les agents économiques en contrepartie de leurs transactions.
Voilà, نكملوا. Puis tire de cette identité qu'il existe un lien causal entre la masse monétaire et le niveau général de prêt CP. Pour cela, il lui est nécessaire de poser 3 hypothèses fondamentales. Voilà. هنا قال لك فيشر بانه كاين il existe un lien causal واحد العلاقه سببيه entre la masse monétaire M et le niveau général de prix CP. ولكن باش نبرهنوا على هذا الشيء من خلال هاد العلاقه اللي حطينا ضروري نحطوا واحد 3 hypothèses fondamentales اساسيين واخا وحتى ديال الفرضيات اساسيين اللي هما فوالا. La première hypothèse. Alors, la vitesse de circulation de la monnaie كنفترضوا بانها كونستون على المدى القصير يعني ما كتحركش بزاف وهي مرتبطه بلو نيفو دو ديفلوبمون ديال داك ليكونومي. دوزيام هيبوثيز ثاني فرضيه تمشي بحال هكا كتعمل انتي فيروس. Voilà, l'économie est en situation de plein d'emploi des facteurs de production. Alors, mais quand l'économie est en situation de plein d'emploi des facteurs de production, يعني البرودكسيون راه في البلافون ديالو ما يمكنش يزيد ولا ينقص يعني راه في البلافون ديالو. ومن هنا غادي هاد الفرضيه هذه غادي تعطينا بانه تي هي كتعبر على تي والتي اذا هي واحد والتي كنعتبروها حتى هي كونستون حتى هي ثابته لحقاش اون سيتياسيون دون بلان دومبلوا. وهذا الشيء راه شرحناه في الفيديو اللي فات عطينا لو مارشي دو ترافاي وقلنا شنو هي لي سيتياسيون دو بلان دومبلوا يعني وصلنا لو بلافون ما يمكنناش نزيدو اكثر ومن هنايا غادي تبقى ستابل. ثالث فرضيه قال لك les autorités monétaires maîtrisent parfaitement la masse monétaire. L'offre de la monnaie est exogène. بالنسبه لي كلاسيك تيقول لك بانه لي زيتوريتي مونيتير هما اللي كيميتريزيو لنا داك لا ماس مونيتير هما اللي كيتحكموا لنا في لا ماس مونيتير. تيقول لك لوفر دو لا موني يعني الانتاج ديال ديك لا موني هي خارج عن الاداره ديال الشعب ولكن هي من خلال ديال يعني كيتحكم فيها لي زيتوريتي مونيتير كيعتبروها اكزوجين. ولكن نفترضوا حنايا حاليا كثقافه عامه اسكو لا موني اوجوردي اي اكزوجين من خلال داكشي اللي قلنا في الاس 3 اوجوردي. ما تهضروش على الحقبه ديال لي كلاسيك. بالنسبه لي كلاسيك كانت لا موني اكزوجين لحقاش كتحكم فيها لي زوتوريتي مونيتير. ولكن حاليا انا ما شفنا في الاس 3 واش لا موني اوجوردي اي اكزوجين. بيان سيغ نو. علاش؟ نحطو سؤال واحد اخر. Est-ce que les autorités monétaires seules qui créent la monnaie واش هاد les autorités monétaires بوحدهم اللي كيكريو لنا لا موني حاليا؟ Bien sûr non. تاهي علاش؟ Alors on a aussi les banques qui créent la monnaie aujourd'hui. Donc l'offre de la monnaie est endogène ماشي اكزوجين لحقاش ما بقاش كتحكم فيها فقط لي زوتوريتي مونيتير وانما راه كيف ما شفنا في الاس 3 حتى لي بونك كيكريو لنا لا موني. وفوالا من خلال هادشي واخا يعني كتكون من لي زوتوريتي مونيتير كتحكم في لا ماس مونيتير ولكن حاليا لا كرياسيون ديال لا ماس مونيتير ماشي من خلال لي زوتوريتي مونيتير ولكن حتى لي بونك. الوغ بالنسبه حاليا لوفر دو لا موني اي اندوجين وماشي اكزوجين. ولكن بالنسبه للحقبه ديال لي كلاسيك لوفر دو لا موني اي اكزوجين لحقاش كتتحكم فيها فقط لي زوتوريتي مونيتير. ومن هنا من هذه العباره هذه كنشوفوا هاد ثلاثه ديال الفرضيات اللي هي اول حاجه في ديك ليكواسيون اللي هي في حتى قدامك كتب في فوا ام فوا في est égal à p فوا t يعني عندنا في كونستون ا كور تيرم وكذلك عندنا تي اون سيتياسيون دون بلان دومبلوا. ملي كنقول اون سيتياسيون دون بلان دومبلوا كما شرحنا راها يعني اون بلافون ما يمكنش تزيد ولا تنقص وغادي تبقى غادا ستابل حتى هي في واحد الفتره يعني غتبقى ستابل. اذا حتى هي كونستون. الوغ عندنا جوج كونستون عندنا في اي تي. الوغ غتصبح لنا العلاقه بهذا الشكل هذا. فوالا قال لك ces trois conditions l'équation de Fischer devient voilà m fois v est égal à p fois t. ملي تنقول m fois v est égal à p fois t اسمحوا لي ندير واحد اللعيبه. voilà m fois v est égal à p fois t. دابا هنا عندنا v هذه كونستون وعندنا t كونستون لحقاش اون سيتياسيون دو بلان دومبلوا. الوغ وهاد ليكواسيون عندنا هنايا تساوي يعني كنقول ليغاليتي يعني اي حاجه هنايا راه اوبليجي انها تساوي لنا هاد الشيء اللي هنايا وكذلك اي حاجه هنايا راه بالسيف عليها خصها تكون كتساوي هاد الجهه هذه يعني هاد الجهه هذه كامله كتساوي هاد الجهه هذه ملي كنقول كونستون ما كتغيرش ما عمرها غتغير وهذه ما كتغيرش.
شنو معنى بانها ما كتغيرش؟ يعني داك العدد اللي فيها راه باقي فيها، وهذه العدد اللي فيها راه باقي فيها، ما غاديش تغير، غادي تبقى كونستون بجوج كونستون. دابا حاليا لا زدنا في ام اوبليجي، قلنا حيت عندنا ليغاليتي، الا زدنا هنايا ضروري غادي تغير لنا واحد الحاجه هنا باش يكون عندنا هاد ليغاليتي، باش تكون عندنا هاد التساوي. الا تزادت لنا ام شكون الحاجه اللي غادي تزاد هنا؟ واش غتزاد تي؟ قلنا هذه كونستون ثابته ها هي، الوغ غادي تزاد بي. ولات نقصات ام نقصنا منها شنو منا نقصو عاوتاني هنا؟ نقصو من بي، لحقاش ما نقدرش نقصو من تي، لحقاش تي كونستون ها هي ثابته، في كونستون حتى هي ما تحركش. وكذلك العكس، الا تزاد لو نيفو جينيرال دو بري كتزاد لا ماس مونيتير، ولا نقص لو نيفو جينيرال دو بري كتنقص لا ماس مونيتير، لحقاش عندنا ليغاليتي هنا تساوي اوبليجي، ما يمكنش يكون هادشي كبير على هادشي. وبما ان هادي كونستون وهادي كونستون، كل toute augmentation de la masse monétaire implique une augmentation du niveau général de prix, ou العكس بالعكس. إلا كان عندنا la baisse de la masse monétaire يكون عندنا، إلا كان عندنا انخفاض في la masse monétaire أكيد يكون عندنا انخفاض في le niveau général de prix سي بي. يعني التغير ديال ام كيعطينا التغير ديال بي، وهذا الشيء اللي حاول أنه يعني فيشر أنه يبينوا لنا من خلال هذه العلاقة هذه. فوالا، وهذا الشيء اللي يحاول فيشر انه يبين لنا من خلال هذه العلاقه، يعني خرجنا في ان توت اوغمونطاسيون ديال لا ماس مونيتير كيعطينا اوغمونطاسيون ديال لو نيفو جينيرال دو بري، وكذلك الانخفاض ديال لا ماس مونيتير كتعطينا الانخفاض ديال لو نيفو جينيرال دو بري. وهنايا غادي نوصلوا لداك الشيء اللي كان تيقلب عليه فيشر، يعني il existe un lien causal entre la masse monétaire et l'évolution générale des prix. Voilà, نكملوا. Alors, toute variation de la masse monétaire va provoquer un changement proportionnel du niveau général des prix. Ainsi, si M double, V et T étant constants, alors P double. Par ce raisonnement, Fischer retrouve les deux points évoqués par les classiques. Voilà, داكشي اللي شرحنا انا وياكم في الاول باش شفنا ديك العلاقه. قال لك toute variation ديال la masse monétaire va provoquer un changement proportionnel du niveau général de prix. وهادشي اللي شرحناه من خلال العلاقه. Ainsi, سي ام دوبل الى تزادت ام يعني الدوبلات في اي تي ايطون كونستون، يعني عندنا في و تي راهم كونستون ما يتحركوش، الوغ شكون اللي يتحرك اللي غادي يولي يتزاد فيه؟ الوغ بي دوبل، كل ما تزادت ام كتزاد بي، وكل ما انخفضت ام كتنخفض بي، والعكس بالعكس. الوغ باغ ريزونمون فيشر غوتروف، يعني من خلال هاد ليكواسيون دو فيشر لقى لنا هادوك لو جوج بوين اللي كيقلبوا عليهم لي كلاسيك. شنو هما deux points? Premier point, il existe une parfaite dichotomie entre la sphère réelle et la sphère monétaire. Une hausse de la masse monétaire ne peut entraîner qu'une hausse de niveau général des prix et n'aura aucun effet sur l'activité économique. Voilà. نشدو هاد الجملة هادي كاملة وغادي نحللوها مع بعضياتها. Il existe une parfaite dichotomie entre la sphère réelle et la sphère monétaire. أول حاجة il existe parfaite dichotomie. La sphère monétaire هي هادي. ولا سفير ريال هي هذه. قالك il existe une parfaite dichotomie entre la sphère réelle et la sphère monétaire. ملي نقول parfaite dichotomie يعني واحد ما كايناش واحد العلاقه ديكوتومي، واحد التفرقه، واحد لا سيباراسيون entre la sphère réelle et la sphère monétaire. شنو هي لا سفير ريال وشنو هي لا سفير مونيتير؟ ام سي لا سفير مونيتير. يعني لا سفير نديرو لها اس ام سفير مونيتير، ولا سفير ريال سي تي نديرو لها اس ار. الوغ ملي تنقول لا سفير ريال لا سفير مونيتير شنو قلنا لكم؟ قلنا بانه عندنا هادي كونستون وعندنا هادي كونستون، يعني ملي تنقول هادي كونستون وهادي كونستون، الوغ ملي تنقول هادي كونستون وهادي كونستون يعني توت فارياسيون ديال لا ماس مونيتير تعطينا فارياسيون ديال لي نيفو جينيرال دي بري، يعني ما كتعطيناش واحد العلاقه، ما كاينش واحد العلاقه ما بين ام و تي. تي راه كونستون، ام ملي كتغير لنا بي ما كتغيرناش تي هنايا، يعني ما كاينش واحد العلاقه ما بين لا سفير مونيتير، ما كاينش واحد العلاقه ما بين لا سفير مونيتير ولا سفير ريال، ما كايناش واحد العلاقه. قلنا واحد لا ديكوتومي اونتر لا سفير مونيتير اي لا سفير ريال، يعني ام ما كتاثرناش في تي والتي ما كتاثرناش في ام، وهذا الشيء اللي كيقلبوا عليه لي كلاسيك. نكملوا. قال لك il existe une parfaite dichotomie entre la sphère réelle et la sphère monétaire. Une hausse de la masse monétaire ne peut entraîner qu'une hausse du niveau général
des prix n'aura aucun effet sur l'activité économique. Mais quand on dit l'activité économique, c'est le niveau. Quand on dit l'activité économique, c'est le niveau global de transaction. Les wahadi, hadi كتمثلنا l'activité économique. شنو قال لك؟ قال لك on a une relation causale entre la masse monétaire et le niveau général de prix. هو هذا. يعني عندنا واحد العلاقة ما بين M و P وعندنا la dichotomie entre la sphère monétaire et la sphère réelle. يعني ما كاينش واحد العلاقة ما بين M و T ولكن كاينه واحد العلاقة ما بين M و P وهادشي اللي بغا يوصلنا فيشر. يعني غادي نرجعوا فوالا لا موني اي نوتر وهادشي اللي بغاو يوصلوا لي كلاسيك بانه لا موني نوتر سيتادير لا موني اي ان سامبل انترميديير دي سيشونج هي فقط من اجل واحد الوسيط ديال المبادلة التجارية. ليلوزيون مونيتير دو سو في ليلوزيون مونيتير اي انسونفابل. يعني هاد الخداع النقدي ما يمكنناش نصدقوه او يكون باسكو لي اجون ايكونوميك تيان كونت de dans leur comportement des pouvoirs d'achat de la monnaie et non de sa valeur nominale. يعني ما يمكنش انهم ولاو انه هاد لي زاجون ايكونوميك كيعرفوا بانه كاين واحد لي ليزيون مونيتير ولاو كيفهموا بانه داك لو بوفوار داشا لو كومبورطمون ديال لو بوفوار داشا كيعتمدوا على لو بوفوار داشا وما كيتعتمدوش على لا فالور نومينال. دابا باش نشرحوا هاد لي ليزيون مونيتير. لي ليزيون مونيتير نشوفوا شي لعيبه. نشوفوا واحد لاباج بيضاء او لاباج فوالا ملي كنقول ليليزيون مونيتير او الخداع النقدي. الخداع النقدي شنو تنعنيو به؟ كما قرينا في الماكرو ايكونومي عندنا السالير ريال سي دبليو سير بي. دبليو سير بي. دبليو سي سالير نومينال بي سي لو نيفو جينيرال دو بري. وهذا ملي كنديرو لو نيفو جينيرال او ملي كنديرو السالير نومينال على لو نيفو جينيرال دو بري كيعطينا السالير ريال ديالك الحقيقي اللي ما كيفقدش القيمه ديالو او القدره الشرائيه ديالك بصفه عامه. ملي كيجيو هاد الناس كيبغيو يقولوا لك حنا غادي نزيدوا لك في الصالير، ما كيقول لكش نزيد لك في الصالير غير كامل، ولكن كيزيد لك في الصالير نومينال، هو كيزيد لك غير في هادي. يعني ملي كيزيد لك هو هنايا كيكون عندك واحد الارتفاع ديال الاسعار في داك ليكونومي، يعني كتزاد. كتجي نفترضوا بانه عندنا غير الخبز في هاد ليكونومي هذا كامل، كتجي كتشري خبزه بدرهم، من بعد ولا عندنا الخبزه كتساوي 2 دراهم، مابقاش كتكفيك. الوغ مين ولي عندك الخبزه ب2 دراهم وما كيقول لك الصالير غادي نزيدوك في الصالير. الوغ مين كنزيدو لك حنا في الصالير انت كنتي كتخلصي درهم وهما زادوا لك في الصالير وليتي كتخلص انت 2 دراهم، ولكن ديك 2 دراهم راه اصلا ما كافياكش، لحقاش هنا فين كاين الخداع النقدي في لي زوتوريتي مونيتير. راه كاين واحد الارتفاع ديال الاسعار، وهذا الارتفاع ديال الاسعار عطى الزياده ديال الارتفاع ديالك في الصالير، ولكن القدره الشرائيه ديالك بقات هي. كنتي في الاول كتشري بداك الصالير ديالك كامل خبزه، ودابا مع حد الارتفاع ديال الاسعار ديال ديك الخبزه كذلك ولات كتساوي 2 دراهم، وليتي بنفس الصالير ديالك كتشري خبزه. يعني هنا ما كاينش واحد ما زادولكش من البوفوار داشا، زادولك في الصالير ولكن ما زادولكش في البوفوار داشا ديالك، يعني ما تزاد لك والو. وبالعكس كاين اللي بالعكس كيكون عنده الصالير ديالو ملي كيزاد له الصالير كذا، شحال واحد تيقول لك اخويا وانا كنت خدام غير ب 3000 درهم وكنت عايش منها، شحال هذيك كنت خدام ب 3000 درهم وكنت عايش منها، ودابا وكذا، ودابا خدام اخويا ب 6000 درهم وما كندخل منها والو، ما بقاتش تكفيني ما والو. الوغ الزمن كيتغير وعندنا ارتفاع الاسعار باين وملحوظ من خلال التطور ديال الزمن. الوغ ملي كتزاد الصالير ديالك راه كيتزاد، ما كتزادش القدره الشرائيه ديالك ولكن كيتزاد غير الصالير، ما كيتزادش الصالير غير وانما كيتزاد غير الصالير نومينال. هادشي لي ليليزيون مونيتير. من هنا جات هاد ليليزيون مونيتير الخداع النقدي، ومن هنا ولاو كيعرفوا الناس ما تيفرقوا ما بين الصالير نومينال، من بعد عاد تيفرقوا تدوز الايام عاد تيعرفوا بانه راه ما تزاد لهمش في القدره الشرائيه ديالهم وانما تزاد غير في الصالير دي نومينال ديالهم. فوالا وهادشي اللي غادي بغيت نشرح لكم في القضيه ديال ليليزيون مونيتير، وتقدر تحطها لنا الاستاذه اديوبه. يعني لاحظوا وحداو معنا وان شاء الله ما يكون غير الخير. فوالا فين كنا في ليليزيون مونيتير et inconcevable. Les agents économiques tiennent de compte dans leur comportement des pouvoirs d'achat dans les de la monnaie et le nom de sa valeur nominale. يعني la valeur nominale au salaire réel. Voilà. D'abord, conclusion générale. La conclusion générale, شنو قلنا؟ Il existe une parfaite dichotomie entre la sphère réelle et la sphère monétaire. On a une relation causale entre la masse monétaire et l'évolution du niveau général de prix. وقلنا بأنه M c'est la sphère réelle,
T c'est la sphère M وقلنا بأنه M c'est la sphère monétaire, T c'est la sphère réelle و M fois V c'est l'offre de la monnaie. Et M fois V c'est l'offre de la monnaie, c'est la quantité de la monnaie qui circule, mais également la vitesse de circulation de cette monnaie, sachant V est constant à court terme, implique c'est la monnaie qui circule. يعني كتكون V constant ثابته راه شكون اللي كيتحرك لنا c'est la monnaie de circulation, هي اللي c'est la masse monétaire qui circule, هي اللي كتحرك. alors ملي نقول P fois T c'est la demande de la monnaie. La demande de la monnaie, c'est la quantité de la monnaie que les agents économiques réclament pour effectuer leurs transactions. Alors, pour les classiques, le seul motif de détention de la monnaie, c'est le motif de transactionnel. Pour les classiques, il y a la demande de la monnaie. Les agents économiques, comment ils donnent la demande de la monnaie? Alors, P, il y a P, le niveau général de prix, je n'ai la demande de la monnaie. عندنا فقط P, c'est le niveau général de prix. ولكن T, c'est le motif de transaction. عندنا juste un seul motif, c'est le motif transactionnel. Pour les classiques, toute la monnaie qui circule, tous les salaires sera dépensé, même si vous faites l'épargne. Mais quand on dit l'épargne, il y a des différents à précaution. Les précautions, magie ou l'épargne. L'épargne pour don, ou les précautions pour don. Il y a l'épargne pour... Alors, pour l'épargne, vous êtes entraîné à conquérir d'avance un pouvoir d'achat. هذا بالنسبة l'épargne. Le pouvoir d'achat, établir l'épargne pour l'achat futur. Voilà. Alors, on a Fisher, جمعنا ديك البلابلا كاملة ديال une relation causale entre la sphère réelle et la sphère monétaire, ووجدها لنا في واحد ليكواسيون من خلال واحد الفرضيات اللي هما 3. وكذلك عطانا la monnaie est neutre, وعطانا la monnaie est un simple intermédiaire des échanges. Voilà. فيشر من خلال العلاقه ديالو حاول يبرهن داكشي كامل اللي قالوه لي كلاسيك ولي بري كلاسيك الزملاء ديالو في لي كلاسيك ولي بري كلاسيك، وعطاهم لنا في واحد العلاقه اللي هي اسمها لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني. الى ذلك الحين نتمنى نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي اللي غادي نهضروا على لي نيو كلاسيك. الى اللقاء. دونك وصلنا للنهايه ديال هاد لا فيديو، ولكن ندير واحد لا كونكلوزيون بالزربه. لوغسكو لا ماس مونيتير اوغمونت، كاين لي لا كونكلوزيون لوجيك. Lorsque la masse monétaire augmente, implique que le niveau général des prêts augmente aussi. Donc, est-ce que le volume de transaction augmente? Bien sûr non. Est-ce que T augmente? Bien sûr non. Donc, l'augmentation de la masse monétaire n'a aucun effet sur le volume de transaction. M ما عندها حتى شي علاقة بالتي، وهذا الشيء غادي يعطينا واحد لا كونكلوزيون générale اللي هي il existe une parfaite dichotomie. Dichotomie, c'est la rupture, c'est la séparation entre la sphère réelle et la sphère monétaire اللي هي M. Donc M c'est la sphère monétaire, T c'est la sphère réelle, M fois V c'est l'offre de la monnaie. L'offre de la monnaie, c'est la quantité de la monnaie qui circule avec l'économie, sachant que V est à constant à court terme, donc la masse monétaire qui circule, c'est la masse monétaire qui est حيت B constant. Mais je dis P fois T, c'est la demande de la monnaie. Mais quand on la demande de la monnaie, c'est la quantité de la monnaie que les agents économiques réclament pour effectuer leurs transactions. Donc, alors pour les classiques, le seul motif de détention de la monnaie, c'est le motif transactionnel. Pour les classiques, toute la monnaie qui circule, tous les salaires seront dépensés même si vous faites l'épargne. Quand on dit l'épargne, c'est déverront à précaution. L'épargne ماشي هو le précaution. L'épargne هو كندير l'épargne باش نشري واحد الحاجه في لاشا فيوتشر في المستقبل. ملي كنخبع مثلا بغيت نشري واحد الطوموبيل من هنا 3 سنين، او بغيت نشري طوموبيل كتسوى 3 مليون. انا ما عنديش 3 مليون دابا حاليا طالب، كنقول نبقى نجمع لها باش نوصل لهذاك الهدف ديالي ونشريها. هذا هو l'épargne اللي كنجمع باش نشري واحد لاشا فيوتشر. ولكن البروكسيون كدير دوير الزمان، كنخبع دوير الزمان. كنخبع دوير الزمان، ما عارف شنو غادي يوقع في المستقبل، ما عارف شنو غادي ندير بديك الفلوس. مثلا هي كورونا كذا، اللي مخبع راه عتق بها، واللي ما مخبعش راه. ولكن هذاك ليبار كتبقى ديك الفلوس محطوطه تما، انا ما جاتش شي ازمه وما مرضتيش ولا كذا ولا كتبقى تما ما كتستعملها والو. هذا هو الفرق ما بين ليبارن و لي بروكسيون. هنا وصلنا لنهايه هذا الفيديو. ما تنساش تبارطاجي مع اصحابكم وتوصلوا لاكبر عدد ديال الناس، وبكم باش غادي نوصلوا ان شاء الله. في الفيديو رقم 6 غادي نهضروا على النيو كلاسيك. الوغ بالسلامه عليكم اي بون كوراج.